السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير على خير. نتمنى ان اموركم ان شاء الله كلها هي تكون صحة وسعادة، وتكون اموركم ان شاء الله كلها هي بخير. اليوم واحد الطويجين ديال السردين بالبسباس كيجي من الذ ما يكون. درتو هكا غديوه ديالي، ايوا قلت علاش لا ما نشاركاش معكم. احتاجيت هنايا البسباس، فلفله، بطاطا، خيزو، ايوا العويدات هكا ديال البسباس، وشوية هكا ديال الحار. هنايا الشرموله احتاجيت فيها، درت هنايا قزبر معدنوس، شوية ديال البزار، شوية السكنجبير، شوية ديال التحميره، دريسات ديال الثومه محكوكين، شوية ديال الملحة وشوية ديال الخرقوم. تقدروا ديروا الكمون هكا اللي كيعجبكم في الحوت، انا ما كيعجبنيش ما استغنيت عليه. صافي، هنايا كنشد هذيك الشرموله ديالي، كنعصر عليها واحد الحامضه. الحوت كيف كنعرفوا كاملين راه كيبغي الحامض. عصرت عليها هذيك الحامضه كلها هي. صافي، هنا كنجيب شوية ديال الماء باش كنخلط هذيك الشرموله. انا ما كنديرش في اي تتبيله او اي شرموله ديال اي حاجة ما كنديرش الزيت، كنفضل الماء، لان الزيت كتكون بحال اللي كتكون حائل بين ديك التتبيله وبين سواء كان دجاج ولا لحم ولا حوت ولا او اي حاجة. انا جميع التتبيلات ما كنديرش فيهم الزيت، كنفضل الماء باش هذيك الحاجة اللي كنديرو فيها كندير غير الماء مزيان. donc هنايا درت ميها، خلطت هذيك الشرموله ديال كيف كلشي كيعرف الا كانت شي وحده معنا فكيف قلت لكم راه غادي تستافد. صافي، كنجيب انا عندي واحد المقله ثقيلة، هي فاش كنطيب كنشد هذوك العودات ديال البسباس، راه هما كيكونوا كنجيب هذوك الوراق ديال البسباس. فهذوك الوراق ديال البسباس نبقاو نحتفظوا بهم دائما لان وجبة زوينين وكيصلحوا بزاف ديال الوصفات، راه كينسموا بواحد الشكل رائع. يعني تنفضل انكم هكا ما تستغنوش عليهم. بحال هكا الا جبنا البسباس وخدمنا بالبسباس، هذوك العويدات كنحتفظوا بهم في الثلاجة وكنصايبوا بهم حويجات زوينين. المهم يعني بين قوسين. صافي، هنايا شديت هذاك البسباس، درت هذوك شوية ديال البطاطا. صافي، وكنشد هذاك السريدنات ديالي من بعد ما تغسلوا بطبيعة الحال راكم عارفين. صافي، كنشد هذاك السردين، ايوا وكندير ليه هذيك الشرموله ديالو وكنستفو فوق من هذيك الخضيره. فكيف قلت لكم هاد البسباس فراه كيتواتى مع السردين مزيان، كيجي معاه زوين، كيجي منسم، يعني ماشي بحال الطاجين اللي كنعرفو اولا اللي كنصايبو غير هكا بخيزو وبطاطا والفلفله ومطيشه. فراه هاد البسباس المهم هو راه زوين، يعني اللي ما عمرو جربو يجربو، راه هو يعني راه معروف البسباس انه كيتواتى مع الحوت، يعني مع جميع انواع ديال الحوت ماشي غير مع هكا السردين. المهم صافي، هنايا من بعد ما درت هذوك السردينات ديالي، من بعد ما شرملتهم ودرتهم في داك فوق من ديك الخضرة، هنايا كنستف هذيك الخضرة اللي بقات عندي، ديك شوية ديال البطاطا اللي بقى عندي وداك الحبات اللي بقاو عندي ديال البسباس. صافي، هنايا كنشد واحد الحبة ديال المطيشه، كنقطعها هكا، يعني نقطعوها كيف بغينا. درتها انايا هكا دويورات من الفوق، وكندير فلفله خضراء حمراء صفراء اللي كان، يعني على حسب. انا توفرات عندي هذه هكا صفراء. صافي، انا كنقطعها وكنديرها من الفوق مع هذيك مطيشه. شوفوا تبارك الله اللوينات كي جاو، والله الا جاو من داكشي جاو زوينين بزاف تبارك الله. المهم يعني صافي، هنايا قلت لكم قطعت هذيك الفلفله دويورات، كنديرها من الفوق. voilà، تقدروا ديروا نتوما فكا في طاجين ديال الطين، يعني راه بحال راه، حيت انا هذه كان يعني هذه بحال اللي سريعة شوية كتسربي ليا داكشي اللي كندير فيها، فكتعجبني وكنحطها نيشان حتى هي بحال شكل الطاجين، كنفضلها هي. صافي، هنايا كندير هذاك الحار، يعني الطويجنات كاملين راهم كيبغيو الحار خصوصا السردين. هنايا درت جوج طريفات هكا ديال الحامض. صافي، وكنجيب هذاك الباقي اللي بقى ليا ديال هذيك الشرموله، كنزيد عليه شوية ديال الماء، كنخلطو مزيان وكنديرو فوق من هذاك الطاجين من الفوق بحال هكا. voilà، صافي، هنايا كنجيب كندير هنايا هادو واحد وريقات ديال سيدنا عيسى ولا ديال سيدنا موسى ولا اوراق الغار. كنجيب واحد جوج وريقات، كنديرهم، وكنجيب شوية هذه هنايا شوية ديال الزيت بلديه اولا الزيت النباتية العادية يعني اللي كان. المهم هنايا درنا جوج خبيطات هكا ديال الزيت. كيف قلت لكم جوج وريقات هكا ديال الغار، فراهم حتى هما زوينين كينسموا لينا، كنخشيوهم هكا غير هكا بين هذيك الخضرة، فراه كلشي كيطيب وكيتناغم وكيعطينا واحد الطويجين من الذ من الذ من الذ ما يكون، كيجي من داكشي صافي. وكندير هنايا من الفوق واحد شوية ديال الزعتر، نحكو هكا من بين يديا. ايوا وصافي. ولا كنتو كتبغيو هكا يعني بغيتو تزيدوا هكا شوية ديال التوابل من الفوق تقدروا تزيدوهم، فانا يعني اكتفيت بداكشي اللي بقى عندي ديال هذيك الشرموله، صافي ما زدتش من الفوق. ايوا صافي، كنديروها فوق من البوطه كطيب، كتجي من داكشي غير هي طيب على عافية مهيله، باش هكا دوك الخضرة ما نحتاجوش يعني الماء، باش هذيك الخضرة كتطلق ديك المياه ديالها وكتجي لذيذة بزاف. الطاجين ديالنا ها هو وجد، الصحة والراحة وشكرا لكم. ديروا.